صباح الخير، صباح النور، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ احنا النهارده ان شاء الله هنعمل حاجه حلوه. هنعمل البيتزا الفراخ المشويه على الجريلا. البيتزا دي بتبقى جميله جدا وطعمها رائع فوق الوصف يعني. ويلا بينا بقى نشوف ايه هنحط ايه وامكانياتنا ايه وهنعجن ازاي وحاجات كتير قوي كده يعني. ده الدقيق نخلته طبعا. بعد ما نخلته حطيت باكو بيكنج باودر وشوية ملح اهم. كده انا بقلب البيكنج باودر والدقيق والملح الجاف ايه مع بعضه. تمام كده بقى ايه دي السمنة قدحها. هبتدي ايه احطها على الدقيق وابتدي ايه ابس الدقيق كده. عارفين الكحك لما بتبسيه كده بتبسي بقى زي الكحك كده. وجبت بيضتين الاول قبل ما اعمل اي حاجه خالص عشان ايه اربهم. وبعدين قلبت البيضتين ربيت البيضتين في السمنه كده جامد قوي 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 عشان الصفار يروح في البياض. وبعد كده بقى ابتدي بقى ايه اعجن العجينه بتاعتي. ابتدي بقى ايه امسك الدقيق افركه بين ايديا كده اهو. بصوا زي بس الكحك كده. ابص كده من ايديا على اساس بقى ايه ان السمنه تخش في الدقيق ومفيش ايه يعني حته تبقى فيها سمنه مكلكعه او سمنه فيها ما فيهاش سمنه وحته فيها سمنه. لا، فالبس ده هو اللي بيساعد على ان تبقى العجينه ناجحه. تمام كده بقى احط الخميره. انا حاطه باكو خميره في مع كوبايه وفيها ايه معلقه ايه سكر. هبتدي بقى ايه وغاليه ميه علشان خاطر ايه اما اعجن بميه دافيه ما اعجنش بميه ساقعه. تمام كده بقى انا هبتدي بقى اعجنها كده والمها اهي كده. انا ماشيه كده اهو. بصوا العجينه حلوه قوي في ايدي. هي بتلم نفسها مش محتاجه. هي مش هتحتاج ميه بس انا هبحط لها شويه ميه عشان العجينه تطرى شويه. لكن هي كعجينه لا زي الفل. بصوا طلعت من ايدي ازاي. اهي كل ده بعجن فيها. كل ما تعجني كل ما ايه يكون احسن للعجينه. تمام اهي سابت ايدي خالص العجينه. هبسها بقى هعجنها شويه كده بس اطلع بس اللي في القعر ده اللي لازق. اعجنها شويه يمين وشمال شويه يمين وشمال. ازود لها شويه ميه صغننه ان انا عايزه العجينه تبقى طريه. كل ما تكون طريه كل ما البيتزا تبقى ايه احلى. كده تمام. اديني كده ايه يعني خلاص عجنتها. هسيبها بقى تريح كده ساعة. هغطيها بالاسترتش عشان خاطر ايه هي دافيانة تفضل دافيانة واسيبها ساعة وارجع لها. طبعا احنا رجعنا اهو بعد ما خلصنا. بصوا الخمر بيفك ازاي. عجينة جميلة جدا معمولة ببيض وسمنة وخميرة وبيكنج باودر ودقيق. هنا بقى ايه هبتدي ايه اجيب الطبق اللي هحط فيه اللي اقطعه واحط فيه. احنا عايزين 8 بيتزات فاقطع 8 بيتزات. تمام بصوا كده انا بقطع اهو.
جبت الطبق بقى وحطيتهم ايه في الطبق. بصوا بقى الفراخ انا بعد ما جبتها شويتها، انا عاملاها في فيديو قبل كده. وهقطعها بقى دلوقتي حتت كده صغننه عشان ايه تشوفوها يعني. كده اجيب بقى اول قرص، هبتدي افرده ورشه دقيق تحت منه. واهم حاجه تكون سنتي ما ترققهاش عشان البيتزا ما تطلعش ناشفه، تعملي فيها نسبه. وبعد كده بتشكشكيها بالشوكه، وبعدين بتحطيها في الصينيه. تعملي بقى واحده ورا واحده ورا واحده. دي التانية. ابصوا بشكشكها بالشوكه. ليه بشكشكها بالشوكه؟ عشان خاطر الصلصه او الكاتشب اللي هتحطيه يخش جواها. بصوا انا عملت بقى ايه، بوريكم الاربع صاجات اللي انا مجهزاهم. تمام. هحط بقى الكاتشب بتاعي برضو هحط الكاتشب في 4 بيتزات، ابتدي اوزعه بالفرشه. بصوا كده اهو قدامكم اهو، جميله جدا. انا جبت الاربعه ووزعت الاربعه قدامكم بالفرشه. تمام. هنا بقى هبتدي اجيب الفراخ. بصوا الفراخ بقت شكلها بصوا قطعتها صغير قد هبتدي احط بقى في كل بيتزاية حبة حلوين كده فراخ، واوزعهم كده. وزعت انا الفراخ خلاص. تمام. كده بقى ابتدي احط بقى الفلفل. بصوا نحط بقى الزيتون، بيبقى طعمها رائع وتحفة. ابتدي احط الزيتون. تمام. كده بقى هجيب الجبنه الموتزاريلا، اخلص اول صاج عشان خاطر الوقت ما طولش عليكم، واحط الصاج في الفرن. وبعد كده بقى اكمل بقى بقيه البيتزات مع نفسي. كده انا خلاص حطيت الجبنه الموتزاريلا هبتدي بقى احطها في الفرن تستوي. تمام. بصوا بقى الاربع الصينيات، ادي 3 هم، 3 بيتزات قصدي، وواحده فين في الفرن. هنا كده بقى خلاص البيتزا طلعت تحفة، ريحتها جبارة جميلة جدا. شوفوا البيتزا شكلها يعني الطبق بيرقص لوحده، يعني مش محتاج ان انا ارقصه يعني. وكده بقى الفيديو يكون خلص. متنسوش تعملوا اشتراك، تفعلوا الجرس، وتعملوا لايك.